يلا شوفوا معايا قلنا déterminer le module de z. الاولاني باش نتفاهموا على هذه z قلنا لو موديول ديال z الاولاني هو 1 moins i. الموديول ديالو هو لا فالور ابسولي في l'ensemble c. Donc il y a valeur absolue ديال 1 moins i. وقلنا c'est une distance. Il y a la racine, la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. Calculatrice. فهمنا racine de 2 سالينا 2 deuxième mot h z égale racine de 3 plus i. Le module قلنا هو la valeur absolue ديال هذاك z ياك. donc شوف هنا شوف égale la racine la partie réelle هي h racine de 3 au carré plus 1 au carré اللي هي racine de 4 اللي هي 2. calculatrice 3 بلا ما نديروها ياك حيت بحال ونيس لا ميم شوز بلا ما نديرو 4. لا 4 خصنا نديروها حيت فيها اون غومارك. فانت تشوف يلا شوف z égale racine de 2 plus 1. اش تلاحظوا في هذا لو نومبر؟ ما كاينش دونك سي ان نومبر غير. وقلنا نورمالمون لو موديول راه قلنا هي لا فالور ابسولو سي. حنايا بغينا لا حنا بغينا نديرو فالور ابسولو دونك غنديرو هو في ار دونك غنديرو لا فالور ابسولو ديال ار تو سامبلومون. رطوبه الموديول في ار هو لا فالور ابسولو في ار. وفي السي الا كان ان نومبر فيه اي طبيعة الحال فيه لا بارتي ريال ديفيرونت دو زيرو وفيه لا بارتي ايماجينير ديفيرونت دو زيرو ديال لا راسين صافي. دونك الموديول ديال زد الا كان ابارتيان ا ار هادي خصكم ديروها في بالكم هي لا فالور ابسولو ديال راسين دو 2 بلس 1. كاين شي وحدين تيجي لك راسين دو 2 تيجي لك لا راسين كاين شي وحدين تيجي يكتب لك لا راسين دو 2 او كاري بلس 1 او كاري. تبارك الله عليك هذاك الشيء كنت درت انا هذاك فوق صافي. اجي نقول لك هذاك انت تقول لي راه باين وما باينش. لا ماشي او كاري زعما كلهم بزوجهم او كاري. لا الا درتهم بجوج او كاري داك الشيء لا هذيك صحيح. اش بغيت راه غتمشي لو كاري مع لا راسين باش تبقى لنا نيت نفسها. الاولى نديرو مطابق عامه. لا ما طيح كاع فهادشي ما طيح فهادشي كامل. واش نومبر غيال فالور ابسولو ها هي راسين دو 2 بلس 1 صافي. طب بحال حيت هذا بوزيتيف كون كان نيجاتيف كون قلنا ليه الاشاره. يلا غادي ندوزو ل 5 زد ايكال موان 7 خرجنا 7. فوالا علاش حيت سي ان نومبر غيال اش بغينا نديرو ليه. شوف حمزه 7 و6 هي 49. لا صاحبي لا ما ديرش هكاك. قلت لك الا كان نومبر غير تنجي لا فالور ابسولو ديالي هي كونجوغي. لا شوف زد ها هي موان 7 هي 7 ايماجينير بالنسبه لهم بجوج. لا بلاتي بالنسبه ليماجينير غنشوفوا كيفاش. الا كان ايماجينير بيور غنشوفوا كيفاش. واش فهمتي ان هذا ابارتيان ا ار وقلنا الموديول في الحقيقه هو لا فالور ابسولو في سي. ولكن الا كان غير بنجي لا فالور ابسولو تنعرفوا شحال هي فالور ابسولو ديال موان 1 هي 1 فالور ابسولو ديال موان 7 هي 7 فالور ابسولو ديال 2 هي 2 فالور ابسولو ديال 5 هي 5 صافي. دونك اشنو هي فالور ابسولو ديال موان 7 هي 7. ما ندير لا راسين لا والو. C'est une propriété. C'est une propriété. De Z égale 6. Alors, remarque les aides عندكم. Z égale 5i. هذا imaginaire pur. Appartient à l'ensemble de IR. هو appartient للسرعة تا دو appartient C. ولكن تيتسمى هذا imaginaire pur. Une fois quand la partie réelle égale à 0, تنقولوا أن ذاك النومبر c'est un nombre imaginaire pur هي I fois R. غتولي 5 ديريكتومون. واخا بتخرج ديريكتومون 5. اش ندير في هذه ردوا البال. الموديول ديال هذا هو الموديول ديال 5 اي. واش تندير الا عندي ان نومبر ايماجينير بيور تندير لا فالور ابسولو ديال لا بارتي ايماجينير. دونك هي فالور ابسولو ديال 5 اللي هي 5 بريسك بحال غير اي خصو يمشي في حالته بريسك. يعني كاين شي لا كتكتب اي هذا تيكون اي تنحيدو اي الاخر تنبدلو الاشاره. هذا تحيد اي تبدل الاشاره نفس الطريقه صافي نفس الطريقه سيدي. حنا اللي غلط. يلا 7 يلا شوف هي شوف هنايا الله يرحم فوق شاخده جاز تنشر غادي تنشر وغادي تكتب سو فورم الجبري. هاي فايف لوجيك. لا داير المكياج. يلا شوف انا شوف يلا يعرفكم يلا 1 بلس اي فاكتور racine de 3 moins i. اللي قال لك اودي بنشرو نكتب سو لا فورم الجبريك راه صحيح ما كذبش. فكر مقاد يعني هذاك بعدا فاهم الدرس باش نكونوا صريحين. علاش ماشي انت حتى هو كنت اش بينشر هذا يتنشر هو يتنشر نشرب صافي. شوف نشرنا علاش خصنا نشرو نكتبوا سو فورم الجبريك حيت في لا ديفينيسيون ديال الموديول قلنا تناخذوا لا بارتي ريال او كاري
plus la partie imaginaire au carré تندير لهم la racine ديك لا صوم تندير la racine يعني الا بغيت لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير خصك تكتبوا سو فورما جبري ولكن الحمد لله الناس اللي حطوا لكم بروغرام دار معكم مزيان وقال لكم انه الا كان ان برودوي باغ اكزومبل عندنا موديول ديال زد وزد سي ان برودوي ديال دو نومبر غير برودوي ماشي لا صوم لو برودوي تندير 1 بلس اي ها هو فاكتور راسين دو 3 موان اي وغنجي نحق هذا البرودوي نفرقوا به يعطينا لو موديول ديال 1 بلس اي فوا لو موديول ديال راسين دو 3 موان اي شحال ماض زوين ظريفين هاد الناس اللي لقاو لكم هادشي باين شي حتى هنا وبنجي ندير هنايا لا غاسين فوالا فوا لا غاسين كاين طول طريق اكثر لا لا بالعكس هاكا احسن لا هاكا احسن كون درتي الاخرى راكم تشوف يخرج لك شي حماق كاع ما تكون تتسناه لا صافي ما كيخرجش لنا نتوما راه هما الحماق علاش بيخرج لكم خرج لك يا جدا 3 موان اي بلس 3 بلس ايوا تحسبها شنو هي هادي تخرج في الخرج ديال 8 الا درتي 12 ولا درتي الخا ديال 2 تقدر 2 هي بلاتي ما فهمتش تقول هادشي هادي هي لا غاسين دو 2 فوا شحال هادي هي 2 دونك هي 2 غاسين دو 2 ردتوا البال اشنو هي لا بروبريتي اللي غادي نخرجوا منها ردتوا البال عافاكم نحطوا لا بروبريتي هنا قدامنا زد 1 فوا زد 2 الموديول ديالهم هو لو موديول ديال زد 1 فوا لو موديول ديال زد 2 صافي من نديرو تمارين نديرو معاهم كور اون باراليل غنمشيو دابا ل 8 8 اش فيها اون فراكسيون فوالا زد ايكال نضربو في كونجوغي في الكونجوغي واخا هادشي حنا غادي مزيان سولي 61 زائد قرا انتم راه واعرين انتم شوفوا انا شوفوا العظمه 1 بلس 3 اي قلنا التفكير اللي بسيط ومزيان وحقيقي هو انه تنضربوا في المقام في الكونجوغي باش نحيدو اي ونضربوا حتى في البسط في الكونجوغي باش داكشي يعطينا لا فورم الجبريك عاد تنديرو لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري وداك لا صون تنديرو لها لا غاسي الناس اللي ما تطاو عاوتاني تيدخلوا في هذه اللحظه هذه فوالا اش تنديرو موان نتوما خلطوا بزاف د الحوايج جبتوا لكم مخلط من هذا الاستاذ تيكون هو تيشرح نتوما تهضروا تضحكوا انا مستعرف هذاك شوف انا سير شاده فكاك تقدر نقولها شي اخر شوفوا هنا شوفوا شي درتها معايا قلنا الموديول ديال انفراكسيون كاين بسط ومقام تيعطينا هو الموديول ديال البسط على الموديول ديال المقام شتو ها هو 1 بلس 3 اي زوين هادشي وبلا نجيو للموديول ديال البسط شنو هو غاسين ديال 2 au carré plus moins 1 au carré. On a racine ديال h 1 au carré plus 3 au carré. بتعطينا هي شحال racine de 5 sur racine de 10 ياك هي racine de 2 1 sur racine de 2 اللي هي racine de 2 sur 2 وحنا قلنا غنمشيو للكالكولاتريس ديالك من هنا racine de 2 sur 2 دونك هذا هو الموديول ديال زد اش هي لا بروبريتي اللي نقدروا نستنتجوا من هنايا ديال 4 زد بي على لا باش نبيع عجب ناري تخلطوا صافي ردوا البال الموديول ديال واحد النومبر غيال زد 1 على واحد لو نومبر غيال زد 2 الا كان زد 2 ديفيرون دو 0 تيعطينا هو الموديول ديال زد 1 سور لو موديول ديال زد 2 مزيان بطبيعه الحال قلنا زد 2 ديفيرون دو 0 نون نول غادي ندوزو دابا لا كيسيون اش من كيسيون فين وصلنا 9 اش بغا تعطينا حتى هادي نورمالمون الا بغينا نفكروا بالطريقه البلديه تنشروا لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير وغادي ياك بغا تعطينا قلنا ياش هي الراسين دو 3 موان اي الراسين دو 2 كلشي بويسونس 3 تندخل عاوتاني حنايا الناس ديال المات الله يعطيك الصحه تفضل حنايا صافي ايوا نتشابه تنديروا الموديول ديال زد هو الموديول ديال هذا العجب كثير ماشي داكشي كتبتي قبيله نجوا وصلات شوف هي شي خضر راسين دو 2 صافي اش بغا تعطينا هادي ردوا البال الا عندي لا بويسونس لداخل تتولي على برا راسين دو 3 موان اي راسين دو 2 بويسونس 3 شتي دابا كيفاش ماشي 3 ياك فهمتي الفرق ماشي تنهبط هذاك ديال لاغيومون هذا الموديول لا لا كيما هو اللي بحال لا هو اللي بحال الله يعطيك الصحه عندنا ردوا البال قلنا الموديول داكشي درت لزاد تندير له الموديول بحال درت لهذاك بيسونس الاخر تندير ليه بيسونس درت لهذاك برودوي تندير لاخر برودوي اون فراكسيون
فراكسيون صافي يلا اشنو هو الموديول ديال هادي هو لا غاسين puissance 3 ديال غاسين دو 3 au carré plus moins racine de 2 le tout au carré غادي معايا مزيان صافي بطاط شنو هي غاسين ديال شحال 5 3 زائد racine de 5 puissance 3 اللي هي 25 لا هي 5 racine de 5 ياك غاسين كالكولاتريس كيما قلنا من هنا كاليكاتريس صافي ومنها غندير لا بروبريتي شوف انت داك الموديل شينوا امازون علي اكسبريس في الجميع الله يعينك شوفوا هنا. يلا شوف الجميع شوف اسمع زد بيسونس ان الموديول ديالو قلنا لك عندنا لا بيسونس اللي داخل ديال الموديول اش تولي على برا تعطينا الموديول ديال زد وتندير ليه لا بيسونس صافي مزيان واش غادي ديروا دابا غتقادو 10 وغتقادو 11 هادي هي 3 وغتقادو 12 نعم 3 اي بلس 7 عادي يلا قلنا 10 بيطار الحي 10 ديجا درنا لا بروبريتي ديالها 10 زد ايغال قلنا 1 بلس اي لو تو او كاري قلنا الموديول ديال زد هو الموديول عافاكم نكتبوا بحال هكا ديال فوالا حتى شي جديد هاد العام خصكم تبينوا اش تديروا ايغال 1 بلس اي او كاري هاد الموديول تنعرف ليه الموديول ديال 1 او كاري بلس 1 او كاري كالكولاتريس باغا تعطينا 2 صافي بين هادشي 11 اش بغينا نديرو فيها مخلطين لي بروبريتي عندنا زد ايغال 1 plus i racine de 3 au carré facteur 1 moins i. شوف donc le module ديال z هو الفالور absolue ديال هاد الخير هي 1 plus i racine de 3 facteur 1 moins i وهذا au carré ياك اول حاجه خصنا نفرقوا لو برودوي تيتفرق بعد شنو هي الموديول الموديول ديال 1 plus i racine de 3 au carré fois le module ديال 1 moins i. علاش نخدموا هاد الخدمه منها باش ما ننساوش لي بروبريتي خصك انت واخا انت قادتي باش ما تنساش لي بروبريتي تنقول لك لا ما زعما تنشرح لك علاش خصك تنتبه واخا تكون قادتي صحيح تنتبه حيت هادشي تيتلف كيتلف بزاف نقاد شوفوا نشوف فاش نقول الشرح نقاد نحاول نصح وانا تنحاول ونعاود ننتبه فاش نكون تنصحح باش لانفورماسيون تتزقا في بلاصتها فوالا عطينا هي 1 بلس اي راسين دو 3 الموديول ديالها او كاري فوا الموديول ديال 1 موان اي صافي وندير دابا الحساب عادي باغا تعطينا هي لا راسين ديال 1 او كاري بلس راسين دو 3 او كاري فوا وهادشي كله او كاري فوا لا راسين 1 او كاري بلس موان 1 او كاري نقدر ناخذ غير دوك لا بارتي غير بارتي ايماجينير بلا موان ديما نخدم بوزيتيف عندي الحق صافي حيت لو كاري بوزيتيف كيعطينا اي هذاك الشيء كاين الفالور absolue كاينه هي ابس دابا سجلنا الحتى هذيك كاملة في الكالكولاتريس باش تخرج ليك اشنو هي أبس من هنا من هنا لا صح من من هنا هنا لا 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 من هنا تخرج ما خرجهاش من هنا يخرج خصك تعوض وتعطيك كالكولاتريس بعد تعطيك هي 4 تعطيك هي 4 ما يمكنش تعطينا اي غاسين دو 2 امين صافي وحنا جاوبنا على هادي 12 كل واحد كيكتبها لي هذيك 12 بطاطا 3 اي بلس 7 ونديرها انا نقول لكم 12 دغيا زاد قلنا هو 3 اي موان 7 ياك زاد هو لو كونجوغي ديال 3 اي موان 7 شنو الكونجوغي ديال 3 اي هذا بلس لا هو ناقص 3 ناقص 3 اي ناقص 7 هي الحمد لله حيت لا حيت تنقلبوا الاشاره ديال اللي كاينه في لابارتي غير زائد 7 لا ناقص 3 اي ما ناقص 7 كنبدلوش الغيال كنبدلو لا بارتي ايماجينير لا واخا تعطيك دير او كاري كتعيد واخا نفس الموديول غير هو غلط داكشي كتبتي ها اللي تيهمنا حنايا ردوا البال الموديول ديال زد هو الموديول ديال 3 اي موان 7 باغ الموديول ديال اي عدد فوق باغ نقدر نحيد تيك باغا بمره تعطينا هي 3 اي ناقص 7 هادشي اللي بغيتكم تعرفوا اللي هي غاسين 3 او كاري بلس 7 او كاري راه ولكن داكشي خطا اللي درتي دابا تنقلبوا ولا ما تنقلبوش تنقلبوا الاشاره للحدائي صافي الحدائي
انا محدائي علاش ايه استاذ هنا لا صافي 58 هي لا بروبريتي اللي بغينا نديرو هنا قلنا ديال لو موديول دو زد بار ايغال لو موديول ديال زد هنا هي اللي درتها استاذ اللي دار حمزه اييه وعاوتاني كاين واحد لا بروبريتي اخرى غادي نهضروا عليها شوفوا شنو هي زكا انت رطوا البال الا كان عندنا هاد البروبريتي استاذ هذا هذا الموف الموف صافي الا عندنا اكس بلس اي ايغريك شوفوا اييه زد بار قلنا واش و اكس موان اي ايغريك نحسبوا زد فوا زد بار غنقول لك شنو هي استاذ لا حنا نحسبوها عاد ديك الساعه تخدموا بها في واحد القطع اخرى كنا هي باش كنا تنخدموا باش شوفوا هي باش كنا تنخدموا باش نحيدوا اي من المقام تضربوا في كونجوغي تعطينا غير دايما واخا ايوا شوف هنا وتعطينا هي ما هذا هي اكس او كاري فوالا شوف غير تلبس هي اكس لا بلس اي ايغريك فاكتور اكس موان اي ايغريك قلنا هذه هي ليدونتيتي ريماركابل الثالثه تعطينا هي اكس او كاري موان اي ايغريك لو تو او كاري موان مع موان 1 تعطينا هي بلس دونك هي اكس او كاري بلس ايغريك او كاري شنو هو هذا ماشي هو الموديول او كاري فهمتي بعدا كيفاش او كاري واش ماشي هذا هو الموديول او كاري نقدر نحيد هذا معاه دونك هذا تيسوى لنا لو موديول دو زد او كاري هذه راه سيت اون بروبريتي دونك غادي نحطوها ديريكت ياك فهمتي دابا فهمتي دابا ضروري استاذ ضروري غنحيدو دابا هاد اللعيبات ونجيو نكتبوها ديريكتومون نشوف شوفوا ردوا البال زد فوا زد بار ايغال قلنا ايغال اش الموديول ديال زد يا لو موديول ديال زد او كاري اللي هي نيت اكس او كاري بلس اي بلس ايغريك او كاري علاش تنقول لكم فاش نضربوا في الكونجوغي لا باقي شدوها في خذوا لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري وخدموا بها لو نومبر ايماجينير هو اي لا بارتي لا ايماجينير بلاتي لو نومبر ايماجينير هو اي زائد الايماجينير ديال ما فهمتش هاد الكلمه ما فهمتهاش اللي كنت قلت هذا وانتبه معنا انت هنايا قال لك soit A et B et C, 3 points du plan complexe d'affixe respective A égale à 1 plus I et B égale à moins 3 plus 2I et C égale à 5 moins 2I. هادو لي دوني يعني لافيكس ديال A هو بوتيت A ماشي هو زد A. نورمالمون زد A هو بوتيت A في هاد الحالة. إلا سماو خصكم تريسبكتوها في لي نوطاسيون السميات اللي سما. لافيكس ديال لو بوين B هو بوتي B, لافيكس ديال لو بوين C هو بوتي C. قال لك كالكولي لي ديستانس قلت لكم لا ديستانس اون فوا يعطيك لا ديستانس في نومبر كومبلكس نفكر في اش لو موديول صافي لا ديستانس ا بي شوف هنايا تنشوفها هذا القب فوالا تنشوف مشينا الناس لا ديستانس ا بي قلنا هو لو موديول عافاكم ما تيش هكا ا بي ا فو صافي هذه راه فو ماشي فو ولكن ما عندها حتى معنى فالور ابسولو ديال اون ديستانس صافي هي اش قلنا هو لا فيكس ديال بي سموه بوتي بي موان لا فيكس ديال بوتي تا صافي لي زامي اشنو لا فيكس ديال بوتي بي موان 3 بلس 2 زي موان 3 بلس 2 زي موان 1 بلس اي 1 بلس اي انا جو بريفير نمشي هكا ما نحرقش المراحل انا نحسبها لي فيكتور ماشي التفاصيل بلس 2 زي موان 1 موان اي وتنحسب عادي قلنا خصنا لا فورما الجبريك الا كان فيها لا سونداج خصنا ندير لا فورما الجبريك عطينا هي موان 4 بلس اي اللي هي لا غاسين ديال موان 4 او كاري بلس 1 او كاري اللي هي 17 دونك ا بي 17 ولا تيقول هذوك الناس ديالها قال 17 تقول 17 17 ولا 19 يلا شنو معايا نقول الناس تمام مستعجل ياك لا. لا صافي 17 يلا شوف هنا يلا شوف هنا بي سي قلنا لا ديستانس بي سي هو الموديول ديال شوف يلا بدا عطينا بوتي سي لا فيكس ديال سي موان لا فيكس ديال بي لا فيكس ديال سي هو اش قلنا هو 5 موان 2 زي موان لا فيكس ديال بي اللي هو موان 3 بلس 2 زي تكتب بحال اكس غادي معايا غادي معاك
انت تدخليني بعض المرات بعض ما تعجبني في الخدمه ما تعجبنيش في الخدمه كي وصل بزاف غير هو طبيعته تتكلخ تعطينا هي 8 موان 4 اي قلنا هي شحال هي لا غاسين 8 او كاري بلس 4 او كاري قلنا 80 جذر 80 اللي هي 4 6 4 جذر 6 جذر 5 4 جذر 5 4 جذر 5 4 جذر 5 صافي دونك بي سي اش بغا تخرج هي 4 جذر 5 هي 8 غاسين ديال 80 صافي يلا شوفوا هنا بغات تعطينا هي صافي سالينا هادي بقات لنا لا ديستونس اسي جو بونس بحالها مفهومه ياك لا ديستونس اسي بلا ما نديروها راكم خدمتوها ديجا فيكس تاع ما سد جوزها باين لا لي زافيكس مهمين حيت غادي يخدموا بهم بزاف لا روتاسيون بلا يخدموا فيها لا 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 ليسنا في الشيء ولا نحب الكفار نحب انفسنا شوف معايا لي زافيكس ديال ا بي افيكس دو فيكتور ا بي اشنو لافيكس ديال ا بي قلنا هو لو نومبر زد بي ما زد ياك لا كومبلكس نومبر كومبلكس اسوسيي لهذاك الفيكتور ا بي حنا ما سماوش لنا بشي سميه اخرى دونك هو زد ديال الفيكتور ا بي تيسوى لنا لافيكس ديال بي موان لافيكس دو ا هنا ما عندناش الحق نقلبوه ماشي بحال لا ديستونس صافي اشنو بوتي بي هو سد هو موان 3 بلس 2 زي موان 1 بلس اي موان 1 موان اي بعطينا هي موان 4 بلس اي دونك هذا هو الفيكتور لافيكس ديال الفيكتور ا بي صافي غادي نديرو راه كاينه هاد لا نوطاسيون في راسكم لا نوطاسيون ديال هكا لافيكس ديال ا سي عندنا الحق نكتبوها في راسكم نقدروا نكتبوا بحال هكا هادي راه بحال قلنا زد ا سي هادي هي زد ا سي بالضبط بعطينا هي لافيكس ديال ا اللي هو لافيكس ديال سي باردون موان لافيكس ديال ا اللي هي بوتي سي قلنا هو 5 موان 2 زي موان 1 موان اي عطينا هي 4 موان 3 اي حتى هذيك الكتابه راه صحيحه كاينه حاجه اخرى قال لك ديال بي سي بلا ما نديرو ياك غنديرو لافيكس ديال او بي زد او بي عفاكم لافيكس ديال ان فيكتور تيبدا من السونتر هو لافيكس ديال فين تيسالي لو بوين فين تيسالي صافي دونك زد او بي هو زد بي اللي هو بوتي بي سالينا و بوتي بي هي موان 3 بلس 2 زي دابا هنا غادي ندوزو لا كاستيون اخرى اخر وحده اللي هي فيها لافيكس ديال دي باش يكون هذاك باراليلوغرام قلنا هي موان 3 انا راه في هذا التعبير هذا درنا غون دي لا هذاك لو بوين غون دي ولكن ديتيرميني بوتي دي لافيكس دو بوين دي يلا عفاكم هنا وليتي فيك اللعب لا هي تبعت حمزه في الله عليك كاستيون بغينا ا بي سي دي يكون باراليلوغرام هاو الله يرزقك انا يخليك هنا ا بي سي دي بغينا يكون ان باراليلوغرام تقريبا بحال هكا غيكون بحال هكا تقريبا باراليلوغرام تيكون داير بحال هكا نديرو نديكاريو عندك شي دوك التشكيلات اللي تيحطوا حتى يكونوا غير هو غادي نخصني شي ابليكاسيون تكون من هذه المهم ماشي مشكل هذا ا بي سي دي قلنا باراليلوغرام شوف كنتي تكتب ا بي سي دي ما تنديرش هكا عافاك ما تنديرش ا بي سي دي لا هذا ا بي دي سي صافي الساعة مزيان تنتبعوا عقارب الساعه صح صافي ا بي فاجئتيني سي دي عافاكم باش تفهموا الكونسيبت ديال هذا التمرين حيت درتي واحد اللعبه اللي ضروري خصنا نهضروا عليها هادشي اول حاجه لا خطا ماشي خطا وماشي صحيح ما نقول لك صراحه لا والو دابا نشوفوا كان شوفوا هنا قلنا ا بي سي دي باراليلوغرام اللي متوازي الاضلاع الا كان هذا الفيكتور تيسوى الفيكتور اللي قدامه عافاكم دي سي تسوى ا بي ماشي ا بي تسوى سي دي ما صحيحش صافي بين شي او لا يكون عندنا ا دي لا صحيحه درتها ماشي شي تنهضر واه صبر انت قلتي لا ما صحيح ما خاطئ واه صبر ماشي هادشي تنهضر يصبر واه صبر كاين هاد لي بروبريتي كاين اون اوت بروبريتي اللي نقدروا نقولوا ان الفيكتور دي ا بلس الفيكتور دي سي تيسوى لنا الفيكتور دي بي هذه داتا صحيحه غير هادي عافاكم انا جو بريفير با نخدموا بها لو كنت كاين شي تمارين خصك تخدم بهذه ولا هذيك ما على حسب ما يدخلش معكم في هذا لا يدخل صافي
ارتبوا بواحد القضيه. اول حاجه حنا علاش نقلبوا على لافيكس ديال هاد لو بوين دي، هاد لو بوين دي وعلاش نقلبوا، هذا هو اللي خلق لنا مشكل. لو بوين دي عرفناه كاين وما عرفناش لافيكس ديالو شحال تيسوى. عرفنا لافيكس ديال ا، لافيكس ديال بي، لافيكس ديال سي. عرفنا انه ا بي سي تي سي ان باراليلوغرام، هي المشكلات تضطرينا هذاك لافيكس ديال تي خصنا نلقاوه. دونك تنبداو من لو فيت انه هذا راه عرفناه باراليلوغرام، دونك اون ادمي كو هذاك سي ان باراليلوغرام. واش واضح؟ سيتادير هادشي عافاك في الوسخ، ا بي سي دي est un parallélogramme. هيا سيتادير اش قلنا؟ اختاروا الفيكتور اللي بغيتو. فوالا سيتادير انا نختار هذا فيه دي بنديرو سهل بغينا. سيتادير لو فيكتور ا دي ايكال لو فيكتور بي سي، ولا ا بي كيساوي دي سي بحال نقدروا نديرو ا بي تيسوى دي سي ولا سي دي تيسوى بي ا ولا اللي بغيتو. صافي هادو كلهم صحاح. ردوا البال، ا دي سي ان فيكتور و بي سي سي ان فيكتور، هادو ils ne sont pas des nombres complexes. كنت خدام عافاك الله يرضيك، كنت خدام في لي فيكتور ندوز ليكيفالونس، ندوز لي زافيكس، ندوز لي زافيكس. شوفوا هنا كيشبه الفراس. شوفوا معايا لو فيكتور ا دي تيسوى الفيكتور ماك ما صاحبي هاد الضحكه بجوج الحماق. فيكتور تيسوى فيكتور، دونك لافيكس ديال هاد فيكتور تيسوى لافيكس ديال الفيكتور الاخر، دونك زد ديال ا دي تيسوى لنا زد بي سي. صافي زد ا دي قلنا هو لافيكس ديال دي، سماونا في ليكزارسيس بوتي دي، دونك بوتي دي موان بوتي تا ايكال بوتي سي موان بوتي بي، équivalent petit d égale petit c moins petit b، ونتي موان ا جا اخرى بتولي هي بلس ا. حنا نقلبوا على الدي، حلينا معادله والدي هو الانكوني ايكيفالون، ونعوض شحال عطاتكم هي 9 موان 3 اي جو بونسي. الا وصلت هنا اجاوبت. خصني نتحقق في الوسخ، راه شي هادي الا بغيتي في الوسط مزيان. لا هي مزيان صافي. غير هو الخدمه اللي قلت لك انت ما درتيها ما صحيحه ما خطا، هو مشيتي جاوبتي على الدي وانت عاوتاني كتبتي لنا، عاوتاني درتي لافيكس ديال ا دي ودرتي لافيكس ديال بي سي وقلتي دون الوغ عاوتاني باراليلوغرام. لا راه ملي كاين ليكيفالونس هذا باراليلوغرام، دونك هذا تيسوى هذا، هذا تيسوى هذا، الا كانت دي تيسوى دونك عاوتاني باراليلوغرام. معناها فهم. صافي يلاه يورد البال لا يورد البال باقي ما سالينا الله يرضيك. شي صافي هذا اسمع لا كاين دوني زياد الى الان. شوف بقيت تزرب. هاد الخدمه خصك ديرها في الدار، انت خدام تقاتل المعتمد في الدار غير كنديرها والله صافي، ولكن تكون معنا انت خدم معنا الوسخات في هذيك او اكس صافي. راه شوف انا كنت خديتها قال لك دوني زد اي لافيكس دو سونتر دو سيغمون ا بي. صافي ها هو لو سيغمون، رسموا ان سيغمون. هاد لو سيغمون ا بي رد البال اي هو لو سونتر. صافي الا عقلتو قبل قلنا لي كوردوني ديال لو سونتر تيسوا لا فيكس بلس لا فيكس سور 2 وعطاني لي زوردوني لوردوني بلس لوردوني على جوج. بلا ميم فاصون تتعاملوا ب لي نومبر كومبلكس. لا فيكس ديال لو سونتر اي تيسوا لا فيكس ديال هاد لا بورن ا اللي هو بوتي تا بلس لا فيكس ديال لا بورن بي اللي هو بوتي بي، كلشي على 2. وتنحسب عفاك ما تيروش موار طول بال فاتي. باش عطينا هي petit a قلنا 1 plus i plus b, donc il y a moins 3 plus 2i. Ça fait sur 2 بتعطينا هي moins 2 sur 2 plus 3 sur 2 i. donc إلا مشينا رسمنا a دوك بلا فيكس ديالها رسمناها في لو بلون، رسمنا b في لو بلون، ومشينا رسمنا هاد لو بوين i اللي لا فيكس ديالو هو moins قلنا شحال moins 2 sur 2 هي moins 1 plus 3 sur 2 i. غادي نلقاو جا في لو سونتر ديال ا بي. هذا هو المعنى ديال هادشي درنا وحنا جاوبنا. صافي سالينا دابا ليكزارسيس 4. قال لك مونطري كو، قال لك كالكولي بعدا كالكولون بي موان سي كلشي على ا موان سي ايكال. عافاكم رد البال بغات بوتي بي هي شحال؟ عطاو لنا هي 5 بلس 6 اي موان بوتي سي عافاكم ديروا اونتر بارونتيز هي جوج بلس 3 اي، والاخرى هي اش بوتي تا اللي هي 3 بلس 4 اي موان 2 بلس 3 زي. داير معفاكم بغات عطينا هي لا هو المهم تنتي الله ينجحكم 5 بلس 6 اي موان 2 موان 3 اي 3 plus 4i moins 2 moins 3i.
شحال عطاتنا الفوق باقي غتخرج عطاتنا 3 بلس 3 اي نعم غتخرج شاء الله. صعب غنشحن حتى امين يا رب الله ينجح الجميع صافي عطيني هي 1 بلس اي ردوا البال هاد لاستيوس فين تنقول لكم وقت ما قالوا لكم مورا هاد لا كيستيون اون ديدوير كو لي بوين سون الينيي عرفوا انه البسط والمقام غادي نعمل الفوق بنومبر غير وتحت بنومبر غير هنا شي بالي نعمل الفوق بثلاثه شوف هاد عطيني 3 فاكتور 1 بلس اي تحت بو 1 كلشي لا 1 بلس اي هي فاكتور عاملين بغا يمشي هذا مع هذا ايكال 3 هكا احسن نعملو اكبر نوض لا حسب نشوف كيفاش نعمل الفوق والتحت لا باين يقلب انت تعمل بلا ما تحسب الضرب كونجيغال الوقت اللي بغيت عليك في الضرب كونجيغال تحسب راه اكثر الناس هاد لا ديدكسيون تاع الا قال لك لي بوين اليني حاول تقلب تعمل البسط والمقام الا ما قالوهاش نضربوا في الكونجي الا قال لك كالكولي ولا اكري سو لا فورم الجبريك صافي هاو déduire que A et P et C sont alignés اش خصنا نديرو or 3 appartient à R donc ما فيهاش I صافي donc A et B عافاكم ردوا البال واحد القضيه ما ديروش هنا المينيسكول هادو راه سون دي نومبر كومبلكس هادو راه سون دي بوين دو بلون صافي كاين فرق هادو لي زافيكس تاع voilà A et B et C sont alignés صافي بين هادي بين ندوزو لا كيسيون 2 لا كيسيون 2 قال لك مونطري كو ردوا البال عافاكم قال لك مونطري كو la distance BC égale à 3 fois la distance AC ايوا كل شويه مريقلي ملي تنشوفوا لا ديستونس اش خصنا الموديول الموديول 18 3 جوج فاش هذا جوج زائد 3 جوج زائد 3 هي 3 جوج هاد 3 كاين هنايا تيبان لك بي سي ها هي خصني الموديول ديال بي موان سي عطيني ديال ا سي ونكون شويه انتيليجون نحسبوا هي ديال اصي لا ما نحسبش لا ديال ا سي لا ديال بي سي الا درت هو داكشي درتو صحيح الا حسبت لا ديستونس ديال بي سي وحسبت لا ديستونس ديال ا سي وضربتها في 3 بعد عطيني بي سي هادشي صحيح ولكن ماشي خطا نكونوا شويه انتيليجون في الخدمه ديالنا ردوا البال اون اش نجيبوا اصي ايوا ردوا البال سيونس مات ردوا البال انت سيونس مات شوف هنا on a B moins C sur A moins C égale à 3 donc le module ديال هذا تيسوى الموديول ديال 3 اللي هي فالور ابسولو رد البال ايكيفالون قلنا عندنا الحق نفرقوا الموديول ديال البسط والمقام بعد عطينا الموديول ديال B moins C sur الموديول ديال A moins C égale à 3 égale B moins C égale 3 fois le module ديال A moins C اشنا هي هادي la distance BC égale 3 fois la distance AC حنا جاوبنا حنا بغينا نبينها بشي راه ممكن تبينها بكاكي ماشي خطا ولكن هكا هادي احسن وسهل وهادي فيها لاناليز فيها واحد الكالكول مع لاناليز هادو دي ديدكسيون ماشي حسب وتقدر تغلط في الحساب لو كنت نقول مونطري كو انا مثلا ديدوير كو ندير هادي حتى مونطري كو قلت لنا ساد في لا ديستونس اللي قال لك في لا كيستيون قال لك montrer que ولا vérifier que 3 facteurs A moins B تتسوى لنا 2 facteurs C moins B ردوا البال صافي خصنا نحاولوا نبينوا هادشي في هاد لا سيتوياسيون احسن حاجه نديرو هو نحسبوا هذا بوحدو نشوفوا شحال تيسوى ونحسبوا هذا بوحدو نشوفوا شحال تيسوى سي احسن حاجه هي الحاجه اللي كاينه اصلا لا كاين نقدروا نحسبوا A moins B وداك الشيء نحسبوا داك الشيء ما خدامش غادي نديرو 3 facteurs A moins B égale 3 facteurs اشنو قلنا A هو 3 plus 4i moins B هي moins 5 moins 6i ياك بعد عطينا هي شحال هي 3 facteurs 3 moins 5 هي moins 2 4 moins 6 هي moins 2i donc هي moins 6 moins 6i donc هادي 3 facteurs A moins B صافي باين هادشي هاهي الاولى ياك تيبان لك الاخرى غادي نعاودو نحسبوا 2 فاكتور C moins B égale 2 فاكتور شحال قلنا C هي 2 plus 3i moins 5 غندير moins 6i نعم ندير الموديول اش الموديول علاش بغينا نديرو الموديول حنا بغينا نكومباريو 3 فاكتور A moins B مع 2 فاكتور C moins B واش يتساووا ولا ماشي يتساووش
احنا مثلا لا احنا باقي في لا كيسيون 1 باقي في لا كيسيون 1 باسكو هنا دو فاكتور 2 moins 5 هي moins 3 3 moins 6 هي moins plus 3 3 i لا il y a 2 moins 2 3 moins 6 i هي 3 i moins 6 i هي moins 3 i بعد عطينا هي 2 fois moins 3 هي moins 6 2 fois moins 3 i هي moins 6 i donc 2 facteur c moins b شي تتسوى تيبان لنا ان هذا كيساوي هذا تيعطينا هذا دونك هذا كيساوي صافي d'après 1 et 2 on a vérifié que 3 facteurs a moins b égale 2 facteurs c moins b صافي وحنا جاوبنا حتى هنا مزيان la question 2 قالك déduire que la distance AB égale 2 tiers la distance BC غندير بي موان 1 موديول شوف عفاكم اش غادي ندير غادي نخدم بلا كيسيون اللي قبل الريزولطا ديال لا كيسيون بريسيدونت on a 3 facteurs A moins B égale 2 facteurs C moins B donc اش يعني هذا الا كان واحد لو نومبر كومبلكس ايغال واحد لو نومبر كومبلكس اخر دونك لو موديول ديال هذا لو نومبر تيسوى لو موديول ديال هذاك لو نومبر دونك 3 le module ديال هذا égale le module ديال 2 facteurs C moins B équivalent هادشي équivalent كاين équivalence ماشي يعني 3 fois le module ديال A moins B تنخرج دائما لا فالور ابسول ديال النومبر الا كان لو برودوي قلنا قبيله égal 2 fois C moins B وقلنا هادي لا ديستانس AB هادي لا ديستانس AB دونك 3 AB تتسوى لنا 2 BC équivalent دي 3 الجهه الاخرى تعطينا هي la distance AB égale à 2 tiers la distance BC وحنا بينا بلا قوة حساب بلا والو. La question 3 إذا كنتو ناجي في عقلكم غادي تديرو غادي تمشيو تحسبوه اش تمشي بي موان سي تحسب هذيك غلط لا ماشي غلط صحيحة ولكن علاش دابا ديرها شويه كاع لي زالمون في التمرين ولا قال لك ديدوير وانت مشيت تحسب الا مشيت تحسب الا ديدوي ما يمكنش هي مونطري كو الا قال ديدوي راه انا قلت لكم مونطري كو ولكن لا كيسيون هنايا الي اوفيرت خذ اللي بغيتي فهمنا ما تعاودش تحل مره لا فهمتي ولكن واخا كاع يقول لك مونطري خدموها علاش هادي راه في الوقت ما ديما قلب على السهله اون ردوا البال 3 فاكتور انا سالتك رساله للساعه ماشي مشكل غير هو اليوم غدا بالخدمه تتولي في الامتحان تيبان لك ساهل ديريكت 2 فاكتور سي موان بي هذيك كتبها ايكيفالونت لاش رطبها عافاك مرطبه هادشي ايكيفالون اش ا موان بي سي موان بي كتوجد ياك ا موان بي ايغال 2 تيير سي موان بي نجيب هذيك ايوا باش تعرفوا واش درنا صافي غادي عطينا ا موان بي سور سي موان بي ايغال 2 تيير الى عندنا هاد لا فراكسيون تعطينا ان نومبر réel. Alors A et B et C sont trois points alignés. Alors A et B et C sont des points alignés. Ça fait? Prenez l'exercice 6. L'exercice 6 c'est la partie de le cours.